صوجي للمحافظ، وهي صفحته مفتوحة. صوروا ودي الاسم. يقول احنا نريد قال له بس قل له علاوي يا هو مصطفى، مو مصطفى. هذا واقع. السلام عليكم. شوف اخوان، هاي الضفيره صار لها سنتين تقريبا من جابوها المشروع هذا اللي جاب المقاول، وهاي الاسلاك. يعني المشروع وصل بدلوا المنطقة كلها بس دن العمودين. يا سبحان الله، هذا وهذا. شوف هاي الضفيره استادي، شوف قدام عينك، يعني القاع اكلتها هاي. والطامه الكبرى مو هنا، شوف هياها، يعني شمروها بالقاع وراحوا. الطامة الكبرى احنا بسنة 2024 دقيقة، وشوف الكارثة، الكارثة يعني اللي لا الله يقبلها ولا محمد. يعني بال 2024 وهذا العمود شوفوا قدامكم. شوف يعني احنا بال 2024 اكو هيك عمود مربوط بحبل وبالنخلة. تحاكي من بعد. هذا العمود من سنة 2000، من سنة 94 العفو. يعني شوف قدامك.